اتعايرت من صحابي. شوفي عموما ان السوشيال ميديا او الشهرة عموما بتجيب صحاب حقيقيين ولا لا؟ لا مم. لا ما قابلتش حد خالص اتعايرت من صحابي. اتقال لي انتي شهرتك ايه؟ ده انتي شهرة ايه؟ ده انتي بتجري ورا حد مش شايفك. اختي مفروض ما بجريش ورا حد بس. واتعايرت بالتعليم. انت مش مكملة تعليمك، فيها ايه؟ ايه المشكلة؟ ففي ناس بتاخدها صعبانة بقى، ده انت بتصعباني على الناس مش انت. لا